روح يا اخوان. 10 عم مطر يقول لك 10. ب 110 جوز بعيال يا بندر. ب 110 هذا العيال وهذا الجوز ب 110. بادجي ب 110 جوز بادجي بعياله ب 110. ب 110. ب 110 عيال كبار ما شاء الله. ها 20 ب 120. ب 120 ب 130. صوت يعني ب 130 هذا عياله هنا. هذول عيال الجوز اللي تحت ب 130. ب 130. ب 130. احد عنده سود. احد عنده سود. احد عنده سود. يا راعي يا راعي. هذا 130 يقول لك تقنيه ابيع يا اخوان بالصلاه على النبي. تقنيه ابيع. احد عنده سود. 10 40 40 ابراهيم 40 ب 140. ب 140. احد عنده سود. احد عنده سود يربح الله يبارك لك. تربى في عزك ابراهيم. عزك ان شاء الله بنعزمك عليها ان شاء الله.